صاحب له بروبيا وكان نظيره في العلم <سؤال> وصار فرقه الى <سؤال> حمص فاكل <سؤال> من حتى اتاه كتاب من صاحبه يوافق راى هرقل اناه قلوب النبي صلى الله عليه وسلم وانه نبي خالد غير قلوب عزماء في تسكرة نفاق حمص ثم امر بابوابها فغلقت ثم اقتلعا فقال يا معشر الروم هل لكم في الفلاح والرشد وان يسجد غلتكم فتبايعوا هذا النبي فحاسوا حيث الحمر الوحش الى الابواب فوجدوها قال بل قد فلت ما راهن بنفرة من الايمان قال ردوهم علي وقال اني قلت مقالتي انفا اختبر بها شدتكم على دينكم فقد رايت فسددوا لها ورضوا عنه فكان ذلك اخلى شانه ربي قال ابو عبد الله رواه صالح بن غسان ويونس ومعمر عن مع الزهري